الحمد لله اليوم معناها انتصار جاي، معناتها اداء وقنانه، معناها بعد خسارة معناتها صفاقس لازمنا معناها ناكدوا في الماتش هذايا. الحمد لله معناتها جوارتنا كلها تشوف معناها 90 دقيقة معناها كنا حاضرين. الحمد لله اليوم جاوا معناتها زوز اهداف، وان شاء الله معناها القادم افضل ان شاء الله.